رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. फिर से पढ़ें. ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. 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 فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها. فإن لم تجدوا فيها فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم. فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم. وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا. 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 هو أزكى لكم. هو أزكى لكم. والله بما تعملون عليم. والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة. بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم. بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم. والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. والله يعلم ما تبدون
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.